السلام عليكم ورحمة الله. إن شاء الله سأعمل سواب للآيفون 6 مع الحفاظ على البيانات، وأقدم هذا الفيديو لكل الشباب العربي وكل تقني الآيفون، وإن شاء الله تكون الاستفادة، وأترككم مع الفيديو. نعم، بعدما أكملت النقل، الجهاز يعمل بشكل عادي طبيعي بملفات الزبون صاحب الجهاز موجودة. نعم، انتظروني في جديد آخر، وأتمنى لكم الاستفادة. كان معكم حمزة فنيش من المغرب، وتابعوني على الانستغرام، فيسبوك، يوتيوب، وإلى اللقاء.